السلام عليكم ورحمة الله اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بالف خير وصحة وعافية يا رب. مرحبا بكم معي في قناة وصفات مصطفى وآلاء، ونتوكلوا على الله ونبداو مع وصفة اليوم ان شاء الله يا رب، اللي هي بريوش بجوج الانواع. نبداو على بركة الله في طريقة العجين والمقادير ديالو. عندنا كيلو الا ربع ديال الدقيق، كاس ديال الحليب، كاس الا الربع ديال السكر سنيده، كاس الا الربع ديال الزيت نباتيه، الماء تنشوف حيت غادا نجمع بهاد السوائل اللي هو الزيت والحليب، وغادا نشوف شحال غنزيد ديال الماء. عندنا جوج بيضات، غندير بيضه كامله وابيض ديال وحده والصفر غنخليه باش ندهن ان شاء الله. وعندنا الخميره الفوريه ملعقه، وعندنا جوج خمارات والملحه وجوج معالق ديال الزبده. نبداو على بركه الله. غادي ندير الحليب ندفيه شويه، وغادي ندير معاه جوج معالق ديال الزبده باش يذوب لينا هذيك الزبده وتجينا سهله في الاستعمال. نبداو على بركه الله. هي بيضه كامله. دابا غادي ندير ابيض بيضه، والصفر غنحتفظ به. ندير السنيده، الزيت، نضرب. غادي نضيف ربع كاس ديال ما زهر، نضيف ملعقه ديال الخميره الفوريه، غادي نضيف الحليب مع الزبده اللي سخنت على الخليط اللي درت. دابا نضيف جوج خمارات، هما جوج خمارات. لا شك كتشوفوا هاد الحشوه كتسائلوا كتقولوا علاش غادي نديرها. هي اللي قلت بريوش غندير منه جوج اشكال، الشكل ديالو اللي هو عادي اللي كنديروا فوقه جلجلان اولا اي حاجه من الاختيار ديالكم، والنص ديالو غادي نديرو عامر بهاد الحشوه اللي تنسالي ان شاء الله العجين نخليوه يختمر وعاد نديرو الحشوه. غادي نزيد هاد الكاس ديال الماء دافي. اللي بغى كيخلطها كلها بالحليب مزيان، هادشي كيبقى اختياري. نبداو بسم الله. بعد الدقيق بعد ما غربناه دابا غنخلطو بيدينا ان شاء الله. بسم الله. العجين ما يكونش جاري وما يكونش قاصح، يعني بين وبين. كاين اللي كيدير فيه شويه النافع شويه زلجلان في العجين، غير انا غندير فيه الحشوه، بغيت نديرو هكا عادي. وداكشي كيبقى اختياري، اللي يحب شي حاجه كيديرها. من بعد دابا ما خلطتها صافي كيبقى القوام ديالها هو هذا. غنغطيها بالسلوفان ونخليها تتختمر، وندوز ان شاء الله باش نصاوب الحشوه اللي غادي ندير بها النصف عامر بالحشوه والنصف عادي. بقاو معايا. من بعد ما كملنا العجين خليناه يرتاح، دابا غندوزو للحشوه اللي قلت لكم. غنستعمل فيها بصله مشلضه رقيقه، بسم الله، فلفله حتى هي مقطعه هكا رقيقه، خيزو حتى هو، وجزره حتى هي محكوكه. غادا نضيف فص ديال الثوم. الحشوه حتى هي كتبقى اختياريه بالنسبه لي. انا غندير فيها الطون، كاين اللي غيدير فيها الكفته، كاين اللي بغى يدير فيها لادان، اللي بغيت. المهم كيبقى اختياري، هادشي كل واحد والذوق ديالو. غادا نضيف القزبر ومعدنوس، الزيت،
بالنسبه للملح خاصنا نقصوا شويه على حساب الزيتون والطون حتى هما مالحين. دونك غنديروا شويه تنضيفهم من بعد، غنديروها فوق النار. بالنسبه للطون حتى يطيب الحشوه عاد غنضيفوه ان شاء الله. الزيتون حتى هو حتى طيب الحشوه ونضيفوه، حتى تبدا تقرب طيب عاد نضيفوه. عندنا الجبن محكوك، فرماج حمر حتى هو محكوك، حتى هو نقاد لي بغيوش وداكشي نعمرهم، عاد نضيف فرماج من الفوق. وغادا نسمو بشويه ديال الزعتر، يعني غتجينا النسمه ديالو بحال شكل البيتزا. دونك غتجي شويه الزعتر. بالنسبه للتوابل غادا ندير شويه الابزار وشويه التحمير اي فلفل احمر. بالنسبه للتزيين غادا نزين بالجلجلان اي السمسم، ولا بالنسبه عندي وليدات صغار غادا ندير هذاك اللي ما عمروش، غنخلط ليهم حبه البركه اولا السانوج، غنخلطو بفيرميسيل كحله باش وليدات ما يديو ما يجيبوا منها ياكلوا ليا هذوك، ومنها سانوج فيه افاده. بعد ما وجدت لينا الحشوه ها هي، ضفت ليها الثوم والزيتون والزعتر، نخليها شويه تبرد ونبدا. بما ان العجين خمر صافي خاصني نبدا فيه نصوبو، دونك صافي غنخلي الحشوه تبرد شويه. بيد ما دهنت لاطات اللي غادي ندير فيهم العجين، غادي نديرو القليل من الزيت باش ندهنو به يدينا، باش العجين ما يلصقش لينا في يدينا. بما ان العجين ها كما كتشوفوا ها هو يعني اختمر، غادي ندهنو يدينا شويه بالزيت ونحاولوا نخرجوا منه الهواء هكا غير شويه. صافي نبداو على بركه الله نقطعوا هكا العجين ونديرو كويرات هكا ونستفو. نحطوهم باعدين شويه لان غادي تزيد تختمر، وحنا غنقرصوهم شويه يعني ما غاديش نخليهم هكا. نخليوها تطرف شويه ونعمرو لاطه اخرى. بالنسبه لهذا العجين اللي بقى، بما ان عندي وليدات صغار غادا نعمرهم ليهم بالشوكولات. غادي ندير هكا نعاود نكورها حتى هما نحطهم باعدين حتى مازال غادي يختمروا، وحنا ما بغيناهمش يلصقوا لينا باش يبقى المنظر ديالهم زوين. كنبقاو غاديين هكا حتى نكملوا العجين اللي عندنا كله، ومن بعد كنبداو باش ندهنوه بالبيض. واللي عندي الشكل الاخر غدا نعمرو بالحشوه اللي قلت لكم، وندخلوه ان شاء الله للفرن مسخن على درجه حراره 180 درجه حتى يبانوا لينا تحمروا وتقادوا في التحميره كلهم، يعني ماشي جهه محمره وجهه لا. وديك الساعه نخرجوهم وبالصحه والراحه، وبقاو معايا ان شاء الله حتى نطيبهم ان شاء الله وتشوفوا كيفاش كيخرجوا. هذا
نحاول ندير يدي في شويه ديال الزيت هكا، وغدا نقرصهم شويه، ما نخليهمش هكا كلهم، غدا نقرصهم. هادو هما اللي غدا نعمر بالحشوه. غدا نجي الوسط هنا وغدا نبرك مزيان حتى تكون ليا بحال الحفيره هكا. وغادي نجيب الحشوه اللي صوبت، وغادي نحط هكا من الفوق، نبرك عليها شويه بالمعلقه. غادي نجيب البيض، اصفر البيض اللي خليت، وغادي نضيف عليه شويه ديال الخل. جربوا، كاين اللي كيبغي يضيف قهوه سريعه الذوبان، كل واحد شي غيبغي يضيف. دونك انا زدت عليه غير شويه الخل. غنجيب بانسو باش ندهن، وغندهن غير الجوانب هكا. من بعد ما دهنا الجوانب غادي نديرو شويه ديال الجلجلان حتى هو كيبقى اختياري، اللي بغى اللي ما كيبغيش. كاين اللي ما كيبغيش الجنجلان ما يستعملوش، خليهم غير هكا. والاخرين غنديرهم بالصانوج. غنديرو شويه الفرماج محكوك هكا، ندخلوهم في الفران مسخن على الطاوله الاخرى كما قلت لكم. مازال هي حتى هي غادا نقرصها شويه، ما غنخليهاش هكا. دونك غادا نبرك شويه هكا بيدي، الا ما بركتوش ليهم هكا شويه بيديكم بحال يتنفخوا بزاف ويتشقوا. دونك حتى هما ندهنهم بصفار البيض. كيف ما قلت لكم غادا ندير الفيرميسيل هكا، وغندير الصانوج. من بعد ما كنستفوا لي بريوش ديالنا في اللاطات كندخلوهم الفران يكون مسخن من الفوق ومن التحت على درجه 180 درجه. من بعد ما طابونا البريوش ديالنا نتمنى ينالوا اعجابكم وبالصحه والراحه، ومع وصفه اخرى ان شاء الله. مع السلامه.